الله الرحمن الرحيم. اخواني اخواتي، السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كنرحب بكم مجددا في حلقه جديده من حلقات قناتكم التعليميه BMChan. بدايه بغيت نرحب بكاع الاخوان والاخوات الجدد لهذه القناه. كنلاحظوا العدد ديال المشتركين كيتزايد مع المده، وهذا كيشجع على اننا نزيدوا نكملوا في هذه المسيره ونضيفوا تمارين ودروس اخرى في هذا المجال. التمرين ديال اليوم ان شاء الله غادي يكون في الثيرموديناميك. دونك الهدف ديال هذا التمرين هو اننا نعرفوا كيفاش نخدموا بلو دياغرام اونتالبيك، يعني كيفاش نرسموا واحد لو سيكل موتور ولا بومبا شالور ولا اون ماشين فريغوريفيك، وكيفاش نحسبوا لي ديفيرونت كونتيتي دو شالور سوا لا سورس شود ولا لا سورس فرويد ولا لو طرافاي ديال لو كومبريسور. دونك كاع هاد لي زيتاب ان شاء الله غادي نشوفوهم في التمرين ديال اليوم. كما جرت العاده اخواني اخواتي، ما تمشيوش بعيد لان من بعد الفاصل ان شاء الله غادي نبداو التمرين ديالنا. مرحبا بكم اخواني اخواتي مجددا. نبداو التمرين ديالنا على بركه الله ونبداو بلونسي ديال التمرين. الوغ التمرين اللي غادي نخدموه ان شاء الله اليوم هو السوجي ديال ليكزامان ديال الثيرموديناميك ديال واحد الجامعه اللي لا داعي باش نذكروا الاسم ديالها. دونك كما شفنا اخواني اخواتي، عندنا 4 ديال لي ترانسفورماسيون بالنسبه لا بومبا شالور. عندنا كومبريسور، عندنا لو كوندونسور، عندنا لو ديتوندور، وعندنا ليفابوراتور. دونك هذه واحد لا فوتو اللي كتشرح دونك لو سيكل ديال اون بومب ا شالور. On souhaite faire l'étude d'un cycle simple d'une pompe à chaleur fonctionnant en R134A, défini par la basse pression 2 bars, la haute pression 10 bars, surchauffe par rapport à la saturation à l'entrée du compresseur 5 degrés Celsius, surrefroidissement par rapport à la saturation à l'entrée du détendeur 10 degrés Celsius, ou le débit massique de fluide frigorigène 0,3 kg par seconde. Donc on a les données اللي غادي نبداو بهم باش نتراسيو le cycle ديالنا. Donc la compression entre l'état 1 et l'état 2 est considérée isentropique. La détente entre l'état 3 et l'état 4 est isentalpique. Entre l'état 2 et l'état 3 et entre l'état 4 et l'état 1, deux échangeurs de chaleur, condenseurs et évaporateurs, permettent l'échange de chaleur entre la pompe à chaleur et l'extérieur. Donc la première question, sur le diagramme enthalpique de R134A, placez les points 1 à 4. La deuxième question, relevez les enthalpies massiques des différents points. يعني كاع les points اللي غادي نشوفوهم في السيكل ديالنا غادي نحاولوا نستخرجوا من le diagramme la valeur ديال l'enthalpie. Ensuite, calculez la quantité de chaleur QF ainsi que la puissance PF de réfrigération. Calculez le travail du compresseur WC ainsi que la puissance PC de compresseur. Calculez la quantité de chaleur QC ainsi que la puissance PC évacuée au condenseur. Et la dernière question, calculez l'efficacité de la pompe à chaleur. Donc هادو هما اخواني اخواتي الاسئله اللي غادي ان شاء الله نحاولوا نجاوب عليهم في هذا التمرين هذا. دونك قبل غادي نبداو بفكره على لو دياغرام اونتالبيك. دونك لو دياغرام اونتالبيك كما كنشوفوا اخواني اخواتي، عندنا في لاكس ديال لي زوردوني عندنا لا بريسيون، وفي لاكس ديال لي زابسيس عندنا l'enthalpie. Donc الوحده ديال l'enthalpie هي الكيلو جول بار كيلوغرام، ولا بريسيون كيكون عندنا جينيرالمون بالبار. دونك عندنا لا كورب دو ساتوراسيون كما كنشوفوها، دونك هذا الشكل هذا. هنايا في الراس ديال لا كورب عندنا لو بوين كريتيك، دونك هذا لو بوين اللي هنايا كتسمى لو بوين كريتيك. من هذه الناحيه عندنا لا فابور ساتوري، يعني ملي كنكون في هذه لا كورب عندي البوين ديالي في هذه لا كورب يعني راني في لا فابور ساتوري. من الناحيه الثانيه عندي ليكيد ساتوري. دونك كما قلنا لو بوين كريتيك عندنا في القمه ديال لو دياغرام ديالنا، ا غوش عندنا ليكيد ساتوري و ا دروات عندنا لا فابور ساتوري. دونك في لو ميليو عندنا ميلونج، دونك يعني ليكيد فابور. الا قسمنا لو دياغرام ديالنا يعني من هذه الناحيه غادي يكون عندي ليكيد ساتوري في لو دياغرام،
في لو ميليو عندي ميلونج ليكيد فابور، ومن الناحية الثانية عندي لا فابور ساتوري. إلا هضرنا على لا كورب، إلا حزنا إخواني أخواتي على اليمين غادي يكون عندنا لا فابور سورشوفي، وإلا رجعنا على اليسار أكثر غادي يكون عندنا ليكيد سوغفخوادي. دونك غادي نشوفوا لي زوطخ بارامتر اللي عندنا في لو دياغرام. كما كنشوفوا لي دياغرام اللي عندنا بالاحمر، دونك هادي لا تمبيراتور. دونك لا تمبيراتور الا بغينا نقراو لا فالور ديال لا تمبيراتور في لو دياغرام، عندي في لا زون ديال الميلونج كتكون لا تمبيراتور كونستونت لان كيكون عندي شونجمون ديتا. ومن بعد الا نزلنا خرجنا على لا كورب دو ساتوراسيون غادي لا تمبيراتور تهبط كما كنشوفوا في هذا الشكل. يعني الا خدينا لا فالور ديال 50 دوغري هنا يا اخوان اخواتي، خصني نهبط ديريكتومون باش نقرا لا فالور ديال لا تمبيراتور الا كنت في هاد لا زون. بالنسبه لي كورب اللي عندي بلو فير لا كولور فيرت، دونك غادي يكونوا لي زونتروبي يعني اس، ولا فالور ديال لونطالبي غادي نقراوها ديريكتومون في لابسيس اكس. دونك غادي نشوفوا ان شاء الله كاع هاد لي بارامتر غادي نطرقوا لهم في لا ريبونس ديالنا على لي كيسيون اللي شفناهم في ليكزارسيس. الوغ la première question طلبوا منا اننا sur le diagramme enthalpique de R134A placer les points A à 4. يعني شنو هما les différentes transformations اللي عندنا في هذا لو سيكل. دونك لي دوني ديال ليكزارسيس اللي شفناهم في لينونسي عطاونا لا باز بريسيون 2 بار وعطاونا لا اوت بريسيون 10 بار. دونك غادي نرجع للشكل ديالي وغادي نرسم لا بريسيون اللي عندي في لي دوني دو بروبليم. دونك لا باز بريسيون قلنا هي 2 بار، يعني غادي نجي نقرا 2 بار هنايا لان عندي لوردوني هو لا بريسيون، ونرسم واحد لا لين اللي كيمثل لي لا باز بريسيون. بنفس الطريقه عندي لا اوت بريسيون 10 بار، دونك غادي نجي نشوف فين كاينه 10 بار في الدياغرام ديالي ونرسم واحد دونك الخط اللي كيمثل لي لا فالور ديال لا بريسيون ولا لا اوت بريسيون. تري بيان. دونك بالنسبه لانفورماسيون الثالثه عطاونا سورشوف بارابور ا لا ساتوراسيون ا لونطري دو كومبريسور. دونك كنعرفوا بانما لو كومبريسور غادي يكومبريمي لنا لير، دونك غادي يكون في لو كوتي ديال لا فابور، ولكن عطاونا سورشوف ديال 5 دوغري. دونك الا كنا يا اخوانا اخواتي في لا كورب دو ساتوراسيون يعني ما عندناش سورشوف، رانا في ليطا ساتوري. ولكن الا كان عندي 5 دوغري دو سورشوف يعني خصني نقحز على لا زون ديال لا ساتوراسيون. دونك لو بوين الاولى غادي تكون هنايا، داكوغ، لان عندي لونطري ديال لو كومبريسور غادي تكون في هذا البوين، ولكن عندي واحد السورشوف ديال 5 دوغري يعني خصني نقحز ب 5 دوغري سيلسيوس في هذه الناحيه هذه. دونك البوين الاولى غادي تكون كما كتشوفوها اخواني اخواتي مرسومه هنا. البوين الثانيه عطاونا ان لا كومبريسيون عندنا ايزونتروبيك. ملي كنسمعوا كومبريسيون ايزونتروبيك يعني ان اس كونستونت. دونك قلنا هاد لي كورب اللي عندنا بهذا الشكل هذا كيمثلوا لنا لونتروبي، يعني انني ملي غادي نرسم البوين الاولى غادي يكون عندي كومبريسيون ايزونتروبيك، يعني غادي نرسم ديريكتومون واحد البوين كنحترم اس بنفس لا فالور وكنرسم البوين الثاني. دونك من ليطا 1 ليطا 2 عندي كومبريسيون ايزونتروبيك. البوين الثالثه قالوا لنا سورفرواديسمون بارابور à la saturation à l'entrée du détendeur de 10 degrés. قلنا كذلك عندي سورفرواديسمون، يعني ملي كنسمع سورفرواديسمون يعني غادي نكحز على لا كورب دو ساتوراسيون، لان دائما اخواني اخواتي الا ما عطاوناش لو سورفرواديسمون ولا لو سورشوف غادي نكون نخدم في لا كورب دو ساتوراسيون اكزاكت. يعني اكزومبل الا ما عطاونيش باغ اكزومبل هنايا سورفرواديسمون قالوا لي غير عندنا كوندونساسيون باغ اكزومبل، غادي نجي لهنايا ونوقف في هذا البوين دو ساتوراسيون. ولكن من طلبوا منا او عطاونا في لي دوني عندنا سورفرواديسمون دو 10 دوغري، يعني هاد لا طومبيراتور اللي عندي هنايا اللي هي ابوبري 40 دوغري غادي نزيدو نبردوها باش توصل لنا ل 30 دوغري. دونك ما ننساوش اخواننا اخواتي قلنا لي طومبيراتور هنايا عندنا في لا زون دو ميليو كيكونوا كونستونت، ولكن من كنوصل لهنايا غادي باش نقرا لا فالور ديال لا طومبيراتور خصني نطلع
من هاد الناحيه هادي. يعني لا تمبيراتور الا قريناها في الدياغرام كامل غادي تجي من هاد البوان اللي كتشوفوها هنايا، كنهبط ديريكت، من بعد كنمشي كونستونت، ومن بعد كنهبط كنتبع هاد لي زاباك اللي عندي هنايا. مزيان. دونك عندي سو غوفخواديسمون دو دي دوغري، داكوغ. كنلاحظوا اننا عندنا في لا كورب دو ساتوراسيون 40 دوغري، يعني غادي نزيدو نبردو الليكيد ديالنا ب 10 دوغري، يعني خصني نكحس ل 30 دوغري. دونك 30 دوغري هي هذه اللي عندي في هاد البوان هنا. مزيان. لا ديرنيير ترانسفورماسيون غادي تكون عندي اونتالبيك، لان عطاوها لنا في لينونسي، قريناها في لينونسي، قالوا لنا عندنا ديتونت ايزونتالبيك. دونك ملي كنشوفوا ديتونت ايزونتالبيك يعني ان لا فالور ديال اش غادي تكون كونستونت، وبالتالي غادي نهود ديريكتومون للبوان 4 ديالي. دونك نتمنى ان الاخوان والاخوات يكونوا استفدوا معنا، لان هاد المرحله مهمه وهي اللي غتحدد لنا كاع دونك لي بارامتر اللي رانا محتاجينهم في التمرين ديالنا. دونك غادي نرجع نذكر الاخوان بلي ديفيرون ترانسفورماسيون اللي عندنا ليتا 1 ليتا 2 ليتا 3 وليتا 4. دونك من ليتا 1 ليتا 2 عندنا كومبريسيون ايزونتروبيك، داكوغ. ليتا 2 ليتا 3 غادي يكون عندنا كوندونساسيون، ولكن غادي يكون ناخذ بار كونسيديراسيون سو غوفخوديسمون ديال 10 دوغري. من ليتا 3 ليتا 4 غادي يكون عندي ديتونت ايزونتالبيك، ومن ليتا 1 ليتا من ليتا 4 ليتا 1 غادي يكون عندي ايفابوراسيون. دونك هادو هما 4 ديال لي ترانسفورماسيون اللي غادي نتلاقاوهم في لو كا ديال لا بومبا شالور. الوغ طلبوا منا اننا نحسبوا لي زونتالبي ماسيك ديال لي ديفيرون بوين. دونك شنو عندنا النقطه الاولى غادي نقراو لونتالبي ديالها، النقطه الثانيه نقراو لونتالبي ديالها، النقطه الثالثه والنقطه الرابعه كذلك غادي نقراو لونتالبي ديالهم. يعني خصني غير نعرف كيفاش نقرا لي فالور انطلاقا من لو دياغرام الا كان عندي لو سيكل مرسوم صحيح. الوغ الا جينا اخوان اخواتي باش نقراو لا فالور ديال البوين الاولى اللي هي 1 غادي نهبط ديريكتومون. دونك الا جينا اخوان اخواتي نقراو لا فالور ديال النقطه الاولى غادي نلاحظوا انها ما بين 380 و 340. دونك غادي نقولوا تقريبا 395 كيلو جول بار كيلوغرام. بالنسبه للنقطه الثانيه غادي تكون ما بين 420 و 440. دونك ما نساوش اخوان اخواتي هاد لو 20 لو 40 اللي عندنا هنايا ولو 60 غنديرو لا فالور ديال لا تمبيراتور. حنايا باغيين نحسبوا لونتالبي. دونك غادي نديرو الاسقاط ديال النقطه 2 على لاكس دي زابسيس، وغادي نخرجوا كاع لونتالبي ديال لي زوتر بوين اللي عندنا. دونك غادي نتلاقاو لي فالور كما كنشوفوهم في الطابلو. دونك النقطه الاولى عندنا لونتالبي ديالها هو 395، النقطه الثانيه هو 430، والنقطه الثالثه والرابعه غادي تكون 245 كيلو جول بار كيلوغرام. علاش 245؟ لان عندنا قلنا ترانسفورماسيون ايزونتالبيك، وبالتالي النقطه الثالثه والنقطه الرابعه غادي يكون عندهم نفس لا فالور ديال لونتالبي. مزيان. دونك calculer la quantité de chaleur QF ainsi que la puissance PF de réfrigération. دونك باش نحسبوا اخواننا اخواتي في لو كا ديال لو دياغرام لي ديفيرونت كونتيتي دو شالور ولا لو ترافاي ديال لو كومبريسور، غادي نعتمدوا غير على لي فالور ديال لونتالبي اللي خرجناهم من لو دياغرام ديالنا. دونك لا كونتيتي دو شالور بالنسبه للكوتي فروا عندنا ما بين ليتا 4 و ليتا 1، لان عندنا لا باز بريسيون وعندنا ليفابوراسيون في هذا لو كوتي هذا. دونك لا كونتيتي دو شالور ديال لو كوتي فروا غادي يكون لا ديفيرونس دونتالبي اونتر ليتا 1 و ليتا 4 كما كنشوفوا في هاد لا غولاسيون. وبالتالي عندنا H1 موان H4 كيساوي لنا انطلاقا من لو طابلو اللي خرجناه سابقا 395 ناقص 245 غادي تساوي لنا 150 كيلو جول بار كيلوغرام. دونك هذه هي لا كونتيتي دو شالور كوتي فروا. لا بويسونس ديال ريفريجيراسيون هي لو ديبي اللي عطاونا في لي دوني ديال لو بروبليم فوا لا كونتيتي دو شالور، وبالتالي غادي نديرو اون ابليكاسيون نيميريك. غادي نتلاقى ان لا بويسونس هي 0.3 فوا 150، غادي نتلاقاو 45 كيلو وات. بنفس الطريقه بالنسبه لو ترافاي دو كومبريسور غادي يكون عندي لو ترافاي
عندي ديال لو كومبريسور ما بين ليطا 1 و ليطا 2 لان قلنا عندنا في هاد لا ترانسفورماسيون عندنا كومبريسيون ايزونتروبيك، وبالتالي غادي ندير H2 moins H1. Une application numérique غادي نتلاقى أن لو travail de compresseur égale 35 kJ par kilogramme، و la puissance بنفس الطريقة هي لو dB fois le travail اللي غادي يساوي لنا 10,5 kW. Alors la quantité de chaleur côté chaud هي اللي عندنا ما بين les deux états 2 et 3. donc H3 moins H2 غيتساوي لنا 245 ناقص 430 اللي كتساوي لنا ناقص 180 كيلو جول بار كيلوغرام. دونك لا كونتيتي دو شالور كوتي شو غتكون نيجاتيف، يعني لوجيكمون لان غتكون اون شالور اللي هي بيردو، ولا بويسونس بنفس الطريقه لو دي بي فوا لا كونتيتي دو شالور. دونك غادي نخدم هنايا بلا فالور ابسولو لان لا بويسونس كتكون عندي بوزيتيف، وبالتالي لا بويسونس غادي تساوي لنا 54 كيلو وات. دونك ليفيكاسيتي ديال لا بومب ا شالور باغ ديفينيسيون هي لو غان على لي ديبونس. دونك لو غان ديالنا لا كونتيتي دو شالور اللي ربحناها مقسومه على لو غان اللي هو لو ترافاي. دونك ليفيكاسيتي كتكون بدون وحده وكتكون بوزيتيف دائما، داكشي علاش غادي نخدموا بلا فالور ابسولو ديال لا كونتيتي دو شالور كوتي شو. بالتالي غادي نتلقى ليفيكاسيتي هي 5.14. دونك واحد الفكره اخوان اخواتي، ما نخلطوش ما بين ليفيكاسيتي وما بين لو روندومون، لان لو روندومون ما يمكنش يديباسي 100%. يعني دائما كنبريزونطيو حنا لو روندومون بلو بورسونتاج، يعني ما نقدروش نتلاقاو باغ اكزومبل واحد لو روندومون اللي غادي يفوت لنا 1.2 ولا دائما لا فالور ماكسيمال ديال لو روندومون غتكون 100%. دائما لو روندومون كنبريزونطيوه بلو بورسونتاج، يعني ما بين 0% حتى ل 100%. بار كونتر ليفيكاسيتي كتحسب كتكون لا فالور ديالها اكبر من 1 في بعض الاحيان. دونك حتى لهنا اخواني اخواتي غادي نكون وصلنا للنهايه ديال التمرين ديالنا. نتمنى انكم تكونوا فهمتوا معنا وفهمتوا البرانسيپ كيفاش كنرسموا لو سيكل في لو دياغرام اونتالبيك. دونك ما تنساوش انكم تابوناو الا كنتوا اول مره تشاهدوا القناه ديال بي ام شان. دونك تشجعونا بلي لايك، كذلك الا كان المحتوى ديال القناه كتستافدوا منه. ونتلاقاو ان شاء الله في حلقه قادمه، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.